السلام عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله باذن الله. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله سبحانه وتعالى الفيديو ديالي دائما يلقاكم في صحة جيدة باذن الله، ويلقاكم فرحانين ناشطين ان شاء الله مع والديكم، مع احبابكم، مع كل واحد عزيز عليكم. كما تتشوفوا الشميشه عرفتي الصدرات، نصور لكم من الشرجم ديال la cour البارح واليوم. عرفتي الله يستر شوية، الله يحفظ يا ربي، واحد الشوم اللي هو عرفتي لا حول لنا ولا قوة الا بالله. الله ينجينا وينجيكم من عذاب الدنيا ومن عذاب الاخرة، وينجينا من عذاب النار يا ربي. يا مولاي كريم تنجينا يا ربي. راه الانسان والله القسم والله العظيم اخوتي، راه الانسان ضعيف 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 حتى لواحد الدرجة اللي ما كاين ما ضعف منا حنايا اللي هما حنا البشر. وهكاك مع بالوك الفم ديالنا راه لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يهدينا والله يثبتنا على الكلمة ديال الحق وعلى الكلمة اللي فيها الخير لينا يا ربي يا مولاي كريم. ايوا نخليكم معايا الفيديو ديالي، راه بديتو معكم الشميشه، قلت لكم داخله للشرجم. ها هي الشمس اخوتي والصهد الصهد الصهد، الله يجعل سيدي ربي يبردها علينا على قد المستطاع اللي غنقدو عليه. راه الانسان ضعيف، ما تنقدو لا على برد ولا على الصهد. الله يرحم ضعفنا دنيا واخره. وانتم ديال دورت الماكينة، غنبديت بالصابون هو الاول باش يلا انا والماكينه يلا ندير. ايوا دابا ان شاء الله غندوز معكم لواحد الروينه عند الكوزينة، مرونة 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 لواحد الدرجة ما كايناش، حيت المواعين ديال العشاء ما غسلتهمش، كنت عيانه. غير حيدت الحاجة اللي هي كالماكله حيدتها، واللي غتلحتها حيد حاشاكم la poubelle حيدتو باش ما تيديرش الريحة. مع هاد الصهد راكو عارفين في الليل ما خرجتوش داك الميكا وجمعتو راه تتصبح الكوزينة خانزه، راكو عارفين مع الحال سخون ما شاء الله. وهذه هي كوزينتنا اللي كما تتصبح. لا اله الا الله محمد رسول الله، ما عندنا ما نديرو، هذه هي الحياة، نوبه مجموعة ونوبه مرونة. ايوا نصور معكم الروينه كيف ما هي، ما عاد الانسان ما يدير. ها الروينه في الكوزينة يا الحباب. صورت لكم الكوزينة كيف ما هي، والله ما طرفت شي حاجة نهائيا. وهاد البيدوزه ديال الزيت كما تتشوفوا ديال بحال العروسة هنايا، راه تنعمر جبدتها طيبت منها هكا البيضات في الفطور. وهذه دائما تنقص منها في القرعة، القرعة كيف ما هي نقيقيه، القرعة تنعمر هذه ولا وحده اخرى المهم، ولا القرعة ديال الدجاج. راه حنا راكو عارفين شي نوبه ما تكونش عندكم الخاطر، خصكم غير فين تقضيو الغرض. وشي مرات تيكون مراد تيكون هذا تقدو كل حاجة على طبيعتها، ولكن شي مرات راه لا اله الا الله محمد رسول الله، الانسان تيعيا. صافي تنعمر القرعة وهذيك تنحيدها وتنحاول عليها، راكو عارفين الزيت دابا راه ما نقولش لكم. وهذيك راه هي زويته بلديه، راه هي حيت انا الطيب راه تنخلط ليه زويته بلديه مع رومية باش يدي واحد الوقيته، وعاود زيت البلدية راكو عارفين زوينة. ايوا صافي، وهذه هي الروينه ديالي كما تتشوفوا احباب. صافي دابا ان شاء الله غادي ندوز دغيا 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 وغادي نشارك معكم الكوزينة كي غتولي قبل ومن بعد. الله العظيم قال لك كي كنتي وكي وليتي، هذه هي كوزينتنا دابا. دابا حنا تنصورها لكم كي هي، وعاود شوية غنصورها لكم كي ولات. اي والله يرزقنا ويرزقكم الصحة والسلامة، هي كلشي، ويرزق كل واحد الصحة والسلامة وراحة البال، راه هي كلشي. الا كان الانسان مرتاح البال راه تيكون عندك واحد الخاطر وعندك واحد الطاقة ايجابية وعندك واحد ال moral اللي هو زوين. ولكن شي مرات الله ينعل الشيطان تجيك الله يسر واحد الحالة، تنطلبوا الله سبحانه وتعالى السلامة والعافية من عند الله عز وجل. يلا خليتكم معايا الزوينات ديالي، وتنتوما اللي عندها شي كوزينه مرونة بحال هادي تنوض لاله وتشمر على كتافها وترد ليا الكوزينة واعرة وفاعله تركه. وسمحوا لي على التليفون تيتزعزع ليا حيت شاده بيد، باقا ما خديتش داك السيبوره، باقي ما سهل الله والله العظيم. الا فيما تنخرج هكا للسوق ولا ال marché ولا عند هكا مول المحل تنساها والله العظيم. واخا نشري غير داك الصغيرة، كانت عندي وحده كبيرة وزوينه ولكن تهرست مع الدراري تبارك الله تيتحركوا داكشي، ايوا هرسوها ليا. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين، وكملوا معايا الفيديو ديالي، الله يجازيكم بكل خير. وجمعت هاد البيت حتى هو كان مرون، حتى هو جمعته. وهذاك اللحاف كان في واحد القنت، عاود حيدته، ما تنعس عليه حتى واحد، حيدته وقفته تما تنشوف فيه بليصه اللي هي اللي غادي توالمو صافي باش يتقد البيت. كما تتشوفوا راه قديته وجمعته. ايوا ما تيقدوا حبابنا، راه غير اليدين هما اللي تيقدوا لينا وتيقربوا لينا البعد. لهلا يخطينا ديدات ورجيلات، لهلا يخطيهم لشي مسلم واللي هو مريض. الله يجعل ربي يكون مع الجميع. هذا ما كان. وتنصحكم اللي عندها شي بريصه بحال هادي تتحرق تتولي كحلة كما تتشوفوا، عليكم بالكاغط الحرش الكحل، ماشي الصفر، الكحل. راه ما تندير لا اشهار لا والو لهاد المالين الدروكريات، راه غير تنوريكم زعما بهادو ملي تحرقوا لكم ما تلوحوهمش. راه الكاغط الحرش الكحل راه تيقضي عليهم مرة بحال هكا من برا. راه بديت تنحكها، قلت والله تنشاركها معكم. راه déjà كانت عندي من قبل تحرقات وحكيتها بالكاغط الحرش هاد الكحل ولات تتشعل. ودابا عاوتاني ملي تحرقات ليا، حيت ملي تدوزو واحد المدة راه اكيد يتحرقوا داك الطبيخ الا من الداخل. من الداخل تنصحكم ديروها الخميره ولا شي حاجة ولا حكوها من الداخل، حيت الكاغط الحرش ما خصناش نحكوها من الداخل بكاغط الحرش، لان داك حسب الصدا وداك الريحة ديال inox راكو عارفين. المهم كاغط الحرش اللي عندها inox هكا محروق برمه ولا هاد البريصات ولا، عليكم الا بالكاغط الحرش تيردهم تيشعلوا، اما هذا كتفزقوا الاناء واما هكاك ناشف، ومن الاحسن يكون ناشف. انا راه بديت نغسل عاد فكرت. عليكم الا بالكاغط الحرش، ومن الاحسن يكون داك الاناء ناشف، ما يكونش فازق بالماء. قبل ما تغسلوه بالماء حكوه بالكاغط الحرش عاد غسلوه بالماء. هانتي الحدقه ديالي كما تتشوفي هي تحكات، راه كانت عندي محروقة هي. دابا غندوز فيها اوني ونوريكم الشكل ديالها. اما من الداخل اما فيضوا فيها الخميره ولا فيضوا فيها الخل ولا الحامض والملحه وصافي. من بعد تديروا لها اوني وتحكوها صافي وتحيدوها. وهانتوما الغزالات ديالي كما تتشوفوا ها هي ولات البريصه ديالي تتشعل ها هي. وهاد التحتانيه ديالها كوكوت عرفتي راه كانت محروقة مسكينه، راه كانت حالتها ما كانش عندي الكاغط الحرش، عاد جبتو inox كامل. السر ديال الحكان ديالو باش يولي عندكم تيلمع دائما inox، دائما عليكم بالكاغط الحرش الكحل ماشي الصفر. لا الصفر غير هكا تيخبش لينا المواعن بلا والو، اما هذاك الكحل تيرد inox تيشعل، يا كوكوت يا برمه يا هكا بريصه ديال القهوة. ما الحكم انا مبليه بالقهوة، خصني دائما هاد البريصه هادي تكون حدايا في الطبلة تتشعل، ما تنحملش هكايا نحطها وهي محروقة مسكينه. ما كان علاش، كلشي كاين الحمد لله، الوسائل كاملة كاينه الحمد لله وماشي غالية. مشي عند الدروكري عاد كيعطيك 2 دراهم ديال كاغط الحرش ولا 3 دراهم ولا غير درهم راه يعطيه لك طريف، راه يعطيه لك باش تحكي المواعن ديالك. داك هو السر، هو الكاغط الحرش ديال inox. تنصح به الحدقات ديالي كاملين يجريو لعند الدروكري، اللي عندها شي pièce ديال inox محروقة تجري عند الدروكري وتجيب 2 دراهم ديال كاغط الحرش وتفكرني عليها وتشارك مع حبابها ومع العائلة ديالها، تشارك معاهم الوصفة. وهذا حتى هو راه كان عندي مسكين حتى هو بدا تيتضبب، هذا كان بدا تيتضبب. ايوا حتى هو شوية ديال كاغط الحرش بدا يوليو تيشعلوا شعيل. اما من الداخل ما ديروش الكاغط الحرش من الداخل، تنصحكم ما ديروش كاغط الحرش من الداخل، ان تيحك inox راكم عارفين تطلق واحد الريحة. Inox من الداخل طبخوا فيها الخميره ولا الحامض والملحه، ومن بعد تديروا اوني وتنظفوه وتنشفوه في البلاصة وتحيدوه. هادو هما البياسات ديالي كيشو كيوليو بالكاغط الحرش اللي هو رخيص ما غاليش، 2 دراهم 3 دراهم راه يعطيه لك. ايوا هذا مكان. وخليكم مع الفيديو ديالي ان شاء الله. ودابا غندوزكم معايا ان شاء الله ندير واحد الغديوه اللي هي ساهله وخفيفة وزربانه دغيا دغيا، اللي هو مزروب كامل تيخرج في الوقت، خفان زربان. يلا الزوينة ديالها نتوما معايا. كوزينه ديالي ها هي من بعد داك الروينه كاملة من داك المعاناة. ما شاء الله، شوف كوزينتي كي رديتها فرمشه عين دغيا دغيا دغيا، خاص غير شوية ديال الاجتهاد. من بعد داك الروينه نقيتها دغيا. ودابا ان شاء الله غندوز معكم لواحد الغديوه ديالي اللي هي ساهله وبسيطة، ماشي شي حاجة راكو عارفين، غير الصهد، اما طويجن هكا ناشف واما شي حاجة ديال المقله، وهذا ما كان. وهذيك هي الفلفله ديالي راه هي تتشوى، دايرة ليها الشوايه تنشوي فلفله، غادي نرافقها مع هذاك مع الغديوه ديالي مع الطبق ديالي ان شاء الله يا ربي. غندير الفلفله هكاك ان شاء الله مع مطيشه نشحرها تكتوكه كما تنقولوا ليها، غا هي بفلفله هكاك مشوية تجي زوينة. وهانتوما الحدقه ديالي معايا تكملوا معايا الفيديو ان شاء الله يا ربي. الله يخليكم لينا يا ربي يا مولاي كريم، راه بلا عوينات ديالكم راه ما طلعت شي قناة نهائيا، بالعوينات ديالكم وبالطيبوبه ديالكم باش القنوات تبارك الله تيوصلوا. الله يخلي لكم صحيحتكم ويخلي لكم ان شاء الله الضوء ديال العوينات ديالكم، الله يخلي لكم صحة. صراحة الله الناس راه تبارك الله القنوات راه ما شاء الله بالعوينات ديالكم والمشاهدة ديالكم. يلا حبابنا نتوما معنا. ودابا غنشارك معكم ان شاء الله، يلا معايا باش تشوفوا معايا ان شاء الله يا ربي الغدا ديالي اللي هو بسيط. هادو هما الكبيدات ديال الدجاج تنجمعهم فيما تناخذ فروج بحال هكا ولا جوج، داكشي اللي قسم الله تنجمع داك الكبيدات تتجمعوا ليا واحد الكمية. نتوما تبارك الله راه هنايا شي نص كيلو صافي، وتنديرهم غير في المقله مع البصله مشحره. انا غنشارككم معكم، سمحوا لي على الصداع ديال الماكينة. تنشحر البصله هي الاولى، عاد تنطيح عليها الكبده، اما سلقوها وقطعوها واما تقطعوها direct. انا هذه غادي نديرها في الماء باش تطلق، حيت راه كما تتشوفوا راه مكونجليه، ونقطعها ان شاء الله. وغندير معكم طويجن هكا ولا غنديرها غير في المقله. وتكتوكه اللي شاركت معكم فلفله ومطيشه. ايوا هذا هو الغدا ديالنا هذا النهار، انا غنشارك معكم ان شاء الله كلشي. دابا غنسلقها شوية عاد نقطعها، غير طلع فيها واحد شوية الغالية صافي. غادي نجبدها وغنقطعها، غتكون عندي البصله تشحرات مزيان مع مليحة وزويته، وغنضيف عليها الكبده صافي، وغنخليها تدغمر. وتترافقوها بالشليضه باي حاجة بغيتوها، ولا الروز، الشليضه ديال الروز. المهم داكشي تيبقى الاختيار ديالكم، انا داكشي غنكتفي باللي هو عندي. وهذه هي الكبيده من بعد ما سلقتها شوية، غير نص سلقه مع شوية د الخل صافي. وملي غادي تبرد شوية غنقطعها ونرميها على البصله. وهذه بصيله شلطتها وشوية الزيت ومليحه. ملي غطيح عليها هاد البصله مزيان غادي نضيف عليها الكبيده. وهذا هو غدانا شاركناه معكم. بسم الله، ها هو طاب. كبيده ديال الدجاج مع البيض تجي يا سلام، ومع البصله مشحره راه شاركت معكم من الاول. وهذه هي الفلفله ديالي تكتوكه مع مطيشه والثومه وزويته وشوية ديال السودانية، شوية ديال الكمون، الغديوه ديال الصيف اللي هي خفيفة. ودابا ان شاء الله غنحطو نتغداو، وتنتوما بالصحة والراحة غداتكم، كل واحد خيرو في دارو. حنا غير تنشاركو معكم داكشي اللي تنطيبوه وتنصورو معكم فيديو. وكملوا معايا الفيديو ديالي، الله يجازيكم كل خير. نتمنى الله يكون هذا الفيديو ان شاء الله خفيف على قلوبكم وتتابعوه معايا. غديوه خفيفة ديال الصيف، ورافقوا بها كبطيطه مقلية، كل وحده والاختيار ديالها، كل داكشي اللي قسم الله في الدار. الماكلة ديال الصيف راه باينة، الا ما كان لا ضياف لا والو راه تكتفيو غير بهذا الشيء اللي هو خفيف، ولا طويجن حتى هو تيجي ناشف تيجي زوين. غنقطع على ما نحط ونرجع معاكم حيت شاده التليفون بيد ضروري خصني نقطع. وهذه هي الغديوه ديالي اللي هي تتشوفوا فيها، الغدا اللي بسيط وفي نفس الوقت يجي لذيذ والله العظيم. الى هاد الكبيده مع البيض وبصله مشحره تجي لذيذة، وصدقوني وجربوها، وراه بزاف ديال الاخوات اللي مجربينها وغير ردوا عليا. تتجي مدغمره ما فيهاش داك البلول كما تتعرفوا، مدغمره بالبصله والبيض والتوابل، الكمون، شوية ديال الحار وشوية ديال البزار على حسب الاذواق. كما تتبان لكم، سمحوا لي راه ما قلتهاش لكم، قطعت واحد المطيشه اللي غير صغيرة وزدتها باش تطلق داك اللوغو ديال المطيشه صافي. وهذه تكتوكه ديالنا اللي هي معروفة تبارك الله، راه كلشي تعرف يصايبها. غير انا تنشارك معكم الغدا ديالنا، وهذا ما كان، ونصور معكم فيديو يا اخوات يا الظريفات يا تبارك الله ما شاء الله، راه كلهم العيالات المغربيات حادقين، ولكن تنشاركوا مع العيالات اللي باقيين يلاه بادين والبنات اللي بغاو يتعلموا اكله اللي هي بسيطة وخفيفة. وهذا هو غدانا شاركناه معكم، هذا هو الفيديو د هذا النهار، حتى الفيديو جديد ان شاء الله. خليتكم على خير، ودائما ان شاء الله نلقاكم بسلام ان شاء الله، بصحة جيدة. يلا بقاو على خير.